السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية، وهي استكمال لمحاضرات الوحدة السادسة بعنوان الاندكتور. والاندكتور زي ما أنت شايف في الصورة التعبيرية هذه هي عبارة عن كويل أو ملف من مادة موصلة ملفوف على قالب من الحديد أو من النحاس. الاندكتور هي تطبيقاتها عديدة وكثيرة في الدوائر الكهربية، وتأتي بأشكال وألوان وأنواع مختلفة، فمنها الاسطواني ومنها الحلقي. والاسطواني يسمى سولينويد إذا سمعت الاسم هذا قبل هيك، والحلقي يسمى كيرويد. والهدف من هذه الديفايسز في الدائرة الكهربية هي عبارة عن تخزين للطاقة الكهربية في صورة مجال مغناطيسي. إذا زي ما شفت الكباسيتور عبارة عن لوحين متوازيين يقوموا بتخزين الطاقة الكهربية ما بين لوحي المكثف في صورة مجال كهربي. أما بالنسبة للاندكتور فهو بيخزن الطاقة الكهربية في صورة مجال مغناطيسي. وباختصار شديد جدا هذا الكلام يأتي من أين؟ يأتي من كل موصل يمر فيه تيار متغير ينشأ حوله مجال مغناطيسي. السبب في ذلك أنه مادة الكوندكتور ترفض ازدياد التيار في داخلها، فبتولد تيار مغناطيسي بنسميه تيار مغناطيسي حثي، تيار كهربي حثي. هذا التيار الحثي وظيفته أن يولد مجال مغناطيسي معاكس للمجال المغناطيسي اللي في الأول، وبالتالي ينشأ عنه إيش؟ تيار مضاد. ولذلك التيار عندما يمر في سلك، هذا السلك يصير حواليه ايش؟ مجال مغناطيسي. كل ما زادت قيمة التيار كل ما كبر المجال المغناطيسي. المجال المغناطيسي هذا احنا استفدنا منه في ايش؟ في توليد التيار الكهربي. اما بالنسبة لنا هنا في شغلنا هذا بدنا نستخدمه كعنصر مخزن للطاقة. وهذه الطاقة انا بستفيد منها في المحولات الترانسفورمرز، بستفيد منها في المواتير الجنريتور، وبستفيد منها في عديد من المواد. لذلك لو انا بدي اقوي هذا المجال المغناطيسي عشان استفيد منه بصنع الكوندكتور من شكل ايش؟ ملف بهذا الشكل. لما بصنع من هذا الملف ايش بضمن من ذلك؟ انه كل قطعه من هدول لهم مجال مغناطيسي بهذا الاتجاه عمودي على هذا السطح، فكلهم بيتحدوا مع بعض فبيكونوا مجال مغناطيسي كبير. هذا المجال المغناطيسي الكبير معناته مقاومته لمرور التيار اكبر، وبالتالي اذا اختفى التيار الكهربي ماذا يتبقى لديك؟ يتبقى لديك مجال كهربي. هذا المجال الكهربي سوف يعمل ديكي. هذا الديكي معناته الملف نفسه سوف يرفض التغير بسبب انخفاض الفيض في داخل ملفات الكوندكتور، فبيتولد تيار كهربي يمر في الاندكتور في الاتجاه المعاكس، بالرغم من انك انت طفيت مين؟ السويتش. اذا هو بيتصرف كما انه لو كان ايش؟ ديفايس بيخزن طاقه وبسلم لك اياها تاني. اوكي؟ بخزن طاقه وبسلم لك اياها تاني. اذا حبيت تتوسع اكثر في موضوع الاندكتور بنصحك ترجع لكورس الي اسمه مغناطيسيه وتيار متردد. المحاضرات بدءا من محاضرات رقم 24 و25 و26 تحدثت فيها عن خصائص الاندكتور ومن وين تولد. وكل هذا الكلام بيرجع فضله في مين؟ للعالم هنري والعالم فاراداي، لما بالصدفه مرر تيار كهربي في داخل سلك ولاحظ انحراف الابره المغناطيسيه اللي حواليه. وهذا الانحراف لا يحدث الا اذا كان هنالك زياده في التيار او نقصان في التيار. ومتى يحدث ذلك معنا في التيار الدي سي؟ لما انت توصل البطاريه في الدائره الكهربيه التيار بيطلع من قيمه صفر الى قيمه عظمى. اثناء الصعود الى قيمه عظمى الاندكتور بيحاول او الملف بيحاول يمنع هذا الصعود، ولما تغلق الدائره بينخفض التيار من القيمه العظمى الى القيمه الصغرى. والكوندكتور برضه بيشتغل في الاتجاه ايش؟ المعاكس. اتذكر قاعده لينز اللي هي بتقول لك انه يتولد تيار حثي يولد مجال مغناطيسي يعاكس المجال المغناطيسي الذي سببه مين؟ التيار. هذا التيار الحثي احنا اللي بنستفيد منه في الدوائر الكهربيه تاعتنا. الاندكتور is a passive element designed to store energy in a magnetic field. اذا تضاف الاندكتور والكاباسيتور والريزيستنس الى مجموعه العناصر
اللي بسميناها ايش؟ الغير فعالة، اللي هي الباسيف، لأنها لا تستطيع أنها تولد طاقة بمفردها، إنما هي بتاخذ الطاقة الكيميائية بتحولها طاقة ايش؟ مغناطيسية. نأتي الآن إلى الاندكتورز are used in power supply, a transformer, radio, TV, radar and electric motors. حاول تشوف هذه القطع، افتحها من جوا إلا تلاقي ملف جوا. هذا الملف اللي هو ايش؟ اللي هو الاندكتور، إذا كان حجمه صغير أو إذا كان حجمه كبير. وكل ما كان الترانسفورمر أكبر كل ما كان الاندكتورز تبعته ايش؟ أعلى. Conductor of an electric current has inductive properties. اي ماده موصله مهما كان شكلها لها خواص ما ايش؟ اندكشن. والاندكشن زي ما قلت لك اللي هو الحث يعني نتج بسبب مؤثر خارجي. لتعزيز هذا الحث but in order to enhance the inductive effect a practical inductor are usually formed in cylindrical coil. يعني انت لو جبت سلك من النحاس على قلم رصاص ولفيته وشلت القلم حصلت على ايش؟ على كويل من اللي هو السلك، هذا بنسميه اندكتور. الاندكتنس properties whereby as inductor exhibit opposite to the change of the current flowing through it measured in Henry. وهذا الكلام اللي حاولت انا احكي لكم اياه قبل شويه، انه خاصيه الاندكتنس ما هي الا خاصيه يقوم فيها الاندكتور اللي هو سلك النحاس باظهار معارضه او معاكسه للتغير في التيار الذي يمر فيه. يعني هو بيرفض انه يمر فيه تيار، حاله من الرفض التلقائي الذاتي. هذا بنسميه الاندكشن. والملف تبعي بيكون عباره عن تو تيرمينال بخش منها التيار والتيرمينال بيطلع منها التيار، له ابعاد هندسيه لينث ومساحه مقطع اللي هي نصف القطر، وممكن انت تحط قالب من الحديد عشان تعزز الخواص الاندكشن، او يكون امتي فارغ من جوا، وممكن يكون ثابت وممكن يكون ايش؟ متغير. لذلك الاندكتور يتولد عليه فرق جهد بيساوي ثابت في التغير في التيار بالنسبه لمين؟ بالنسبه للزمن. اذا صار عندك هنا الان مقدار محدد للجهد الذي يتولد، بيعتمد على شغلتين، بيعتمد على قيمه الاندكشن L ومعدل التغير في التيار بالنسبه لمين؟ بالنسبه للزمن. وايضا ال هذه لها خاصيه او لها قيمه ممكن نحسبها، وايضا ال هذه لها وحده بنسميها الهنري. اذا ال is a constant proportional with inductance and unit of inductance اللي هي الهنري. 1 هنري equal 1 فولت في سكند على امبير. 1 فولت في سكند على امبير. ويعطى الاندكشن L باستخدام الخواص الهندسيه والابعاد الهندسيه، هي عدد اللفات تربيع في ميو في A على مين؟ على L. وهذا لمين؟ للملف اللي من نوع السولينويد، واللي هو النوع اللي اكثر استخداما. اما في علاقه ثانيه لمين؟ لما يكون عندك اللي هو يكون حلقي اللي هو التيرويد. اذا اليوم انت تعرفت على شغلات وخصائص معينه، انه علاقه المجال المغناطيسي مع التيار مع فرق الجهد، ويجب ان تذكر هنا تيار متردد او تيار متردد من خلال الاندكشن. اما بالنسبه للكاباسيتور فكان هنالك علاقه ما بين مين ومين؟ ما بين التيار والسعه اللي هي الكاباسيتنس، والتغير في فرق الجهد بالنسبه لمين؟ بالنسبه للزمن. لذلك لو اجيت انت تقول الام هي عدد اللفات، كل ما زاد عدد اللفات كل ما زاد الاندكشن، والميو البيرميابيليتي كونستانت. وفي الحقيقه البيرميابيليتي والبيرماتيفيتي هما سماحيه ونفاذيه ولهم نفس المعنى، لكن للمواد المغناطيسيه اعطيتها ميو وسميتها بيرميابيليتي، وللمواد الداي الكتريك سميتها بيرمياتيفيتي واعطيتها الرمز ابسلون. الاي هي مساحه المقطع والال هو طول السولينويد. اذا لما انت تتكلم على ال بتزيد مع زياده الاريا ومع نقصان ال. الاندكتور في الدائره الكهربائيه كيف برمز له؟ برمز له اما بالملف هذا او الملف هذا والملف هذا. لاحظ هنا لما بيكون في عندك خطين معناته الايرون كور، معناه في داخله قلب حديد، هذا لا يوجد في قلبه الا الهواء، واللي عليه سهم معناته هذا قلب حديد
سولينويد with variable induction. ايش معنى بتغير؟ يا اما بتغير عدد اللفات او بتغير المساحه. طبعا الاسهل انك ايش تغير؟ عدد اللفات، زي لما كنت تتعامل مع المقاومه المتغير عن طريق الريوستات. اوكي؟ الان بدنا ندرس علاقه الكرنت فولتج ريليشن شيب تو obtain from equation اللي هي في بتساوي الاندكشن في دي اي على دي تي. رسمنا علاقه تربط ما بين فرق الجهد والتغير في التيار على الزمن. لقينا انه في عندي علاقه ايش؟ خطيه. وكل المواضيع اللي هنعمل فيها في هذا الكتاب هي على العلاقه الخطيه، لكن هنالك ايضا نوع من انواع الاندكتورز بتكونش فيها الدي اي على دي تي مع مين؟ مع الفولت علاقه خطيه، بتكون علاقه غير خطيه. احنا في المحاضره هاي لما تكلمنا عن الاندكشن السلوب هو ال هو عباره عن محور واي. ايش كان؟ الفي الجهد الذي يتولد على التغير في التيار بالنسبه لمين؟ بالنسبه للزمن. بينما لما درسنا الكاباسيتنس ايش كان عندي على محور واي؟ كان عندي التيار، وهنا كان عندي دي في على دي تي. ارجع للمحاضره اللي فاتت هتلاقيها زي كده. بدك تكون انت منتبه للامور هاي. والعلاقه الفيزيائيه اللي بتربطهم مع بعض انه في بتساوي الاندكشن في دي اي على دي تي. اذا القوه الدافعه الكهربيه او فرق الجهد الذي يتولد هو بسبب تغير التيار بالنسبه لمين؟ بالنسبه للزمن. كل ما تغير التيار اكثر كل ما كان الفولت او الفي ايش؟ اعلى. عند ثبوت ال. لو بدي اجيب انا قيمه التيار بمعلوميه فرق الجهد ايش بعمل؟ بضرب وبخلي الدي اي على طرف والفي على طرف. فعملت انا فصل للمتغيرات. الان بدي اكامل الطرفين بالنسبه لمين؟ بالنسبه للزمن. فصار عندك دي اي في دي تي اعطاك التيار الكلي بالانتجريشن بيساوي 1 على ال، بتطلع برا عمليه التكامل، وبضل عندك تكامل في دي تي من ناقص ما لا نهايه الى تي. ولان الاندكشن يمتلك هيستوري زيه زي الكاباسيتور، فما بضمنش انه عند الزمن تي بتساوي صفر كان قيمه التيار بتساوي صفر. قد يكون هنالك تيار حثي موجود، ولذلك انا بضمن بيكون صفر عند وين؟ عند الفي تي في الما لا نهايه، الناقص ما لا نهايه. لذلك بقول كالتالي: اي التيار الذي يمر في الاندكشن بيساوي 1 على ال تكامل من تي 0 اللي هو الزمن اللي بدات عنده القياس، تكامل في تي دي تي زائد التيار عند اللحظه تي بتساوي ايش؟ او عند اي نوت بتساوي صفر، على اعتبار انه اي نوت از ذا توتال كرنت فور تي اصغر من تي نوت وتي اكبر من ناقص ما لا نهايه. واعتبر لي دائما وابدا انه اي عند الناقص ما لا نهايه هي الريفرنس نوت تبعتك او الريفرنس بوينت تبعتك اللي بيكون عندها الاندكشن او التيار الحثي بيساوي صفر. ومن هنا ظهرت عندك الفولتج كرنت ريليشن شيب للاندكتور، هي علاقه خطيه. السلوب ما بين الفي والدي اي على دي تي بيعطي لك الايش؟ قيمه الاندكشن. The inductor is designed to store energy in magnetic field. دخلت المغناطيسيه في الاندكتور ودخل المجال الكهربي في الكاباسيتور، لكن انا في النهايه بدي اتعامل مع الباور. الباور لا تتغير، هي عباره عن الجهد في التيار. اذا الجهد عندك في والتيار اي، فبتعوض عن الفي بما يساويه في حاله الاندكتور اللي هي ال في دي اي على دي تي في اي. هذا بالنسبه لمين؟ بالنسبه للباور. اذا عرفت الباور بتقدر تعرف مين؟ الستورد انرجي، توتال ستورد انرجي. ايش معنى توتال ستورد انرجي؟ معناته الباور في الزمن. لانك انت بتخزن طاقه قدره كهربائيه في خلال الزمن، فقديش الطاقه الكليه تخزنت؟ فبتضرب الباور في الزمن. في الحاله هذه ايش بدنا نعمل؟ بي في دي تي بيساوي ال في دي اي في اي. اذا الاي هنا صارت متغير بالنسبه لمين؟ بالنسبه لدي اي، والباور بالنسبه لمين؟ للزمن. عشان تجيب التوتال انرجي ايش تعمل؟ بتكامل الطرفين. فالتوتال انرجي دبليو هي عباره عن تكامل الباور بالنسبه للزمن دي من ناقص ما لا نهايه الى ايش؟ الى ما لا نهايه. في المقابل الطرف الثاني ايش بيكون عندك؟ بيكون عندك تكامل دي اي على دي تي في دي اي، اسف،
في اي دي تي. طبعا الدي تي بعد دي تي بيروح، فبضل عندك تكامل اي دي اي. تكامل الاي دي اي اللي هو اي تربيع على 2، صح ولا لا؟ اذا بصير عندك المعادله تبعتك ال في اي دي اي بالنسبه لك من ناقص ما لا نهايه الى في تي بعد مرور زمن ما تي، وقيمه هذا التكامل هي نص ال تي تربيع، نص ال في اي تربيع ناقص نص ال في اي اس ماينس 2 اي تربيع في ناقص ما لا نهايه. طبعا اي عند الناقص ما لا نهايه بتساوي صفر، فبضل معك اللي هو قيمه الشغل او قيمه الطاقه المختزنه التوتال انرجي ايش بتساوي؟ نص الاي تربيع، نص الاي تربيع. اتذكر لي في حاله الكاباسيتورز لانه بهمنا هذا الكلام. ايش كان عندك في حاله الكاباسيتور لما انت جبت الطاقه؟ طب الطاقه في حاله المقاومه ايش بتساوي؟ الباور في حاله الريزيستنس ايش بتساوي؟ بتساوي في تربيع على ار او تساوي اي تربيع في مين؟ في ار. بالنسبه للباور الانرجي، بالنسبه للانرجي لحاله الايش؟ لحاله الكاباسيتور ايش كانت بتساوي؟ نص في تربيع، نص سي في تربيع وتساوي نص كيو تربيع على سي. اما بالنسبه للانرجي في حاله الاندكشن ايش كانت بتساوي؟ اي نص ال في ايش؟ في اي تربيع. اذا الخاصيه المميزه للمقاومه هي الار، والخاصيه المميزه للكباسيتر هي السي، والخاصيه المميزه للاندكشن هي الار. وعشان ترجع بمعلوماتك السابقه، الار تبعتك ايش بتساوي؟ الار تساوي رو في ال على اي، مظبوط ولا لا؟ والسي ايش بتساوي؟ ابسلون نوت في الاي على دي. والاندكشن ال تبعت الكويل بتساوي عدد اللفات ان تربيع في الميو مضروب في كام؟ في مساحه المقطع على ال. اذا لاحظ هنا انه الفيزياء واحده. الباور بتساوي حاصل ضرب الجهد في التيار، والطاقه المختزنه سواء في المجال الكهرومغناطيسي او في المقاومه هي بتساوي دائما وابدا فرق الجهد على في تربيع على ار، او نص سي في تربيع، او نص ال اي تربيع. هذه العلاقات بدك تكون انت هضمها كويس وعارف من وين اجت، لانه منبعها واحد ومصدرها واحد. تبقى لدينا انه نشوف بعض الخواص الفريده التي تتمتع بها الاندكشن عن الاندكتور عن الكاباسيتور. اول خاصيه، في خصائص مختلفه وخصائص متشابهه. The voltage across the inductor is zero when the current is constant. يعني لو انت حطيت اندكتور على باور، على جهد سالب وموجب، وكان هنا عندك اندكتور وكان هنا عندك ريزيستنس واغلقت الدائره، ماذا سيحدث هنا؟ لا يوجد تغيير. هنا عندك دي سي، في حاله الدي سي هذا بيعمل كانه شورت سيركت، كانه مش موجود. لا يوجد اي خصائص للاندكتور هنا. متى الخصائص بتظهر؟ في حاله فتح الدائره واغلاق الدائره، لانه في هذه الحاله ايش بيكون عندك؟ التيار اي دي اي على دي تي يتغير مع الزمن ما بين قيمه صفر وقيمه عظمى. لذلك an inductor act like a short circuit to a DC. بينما الكاباسيتور لو انت حطيت هنا كاباسيتور، هنا شورت سيركت، هنا اوبن سيركت. اذا الكاباسيتور في حاله الدي سي ايش بيكون؟ اوبن سيركت، لا يوجد عليه ايش؟ لا يسمح بمرور التيار، وهناك بيسمح بمرور التيار ولكن لا يوجد عليه فرق جهد. اوكي؟ هذا لا يسمح بمرور التيار ولكن يوجد عليه فرق جهد. هذا ليس عليه فرق جهد ولكن يسمح بمرور التيار. هذا الفرق ما بين الاوبن سيركت والشورت سيركت. An important properties of the inductor is the opposition of the change in the current flowing through it. ومن هنا ظهرت منبع اللي هو الاندكشن، انه خاصيه ذاتيه لممانعه تدفق التيار. ممانعه تدفق التيار، كيف هذه الخاصيه الذاتيه؟ انه بيولد مجال مغناطيسي عكسي ينشئ تيار كهربي حثي ضد الزياده في مين؟ في التيار الاصلي اللي دخل عليه. The current through the inductor cannot change instantaneously. لذلك لو انت اجيت
على الاوسيلوسكوب وحبيت ترسم اشاره موجيه على المقاومه، يعني هذا الكلام انت هتشتغل في المختبر. لو انت ولدت تيار متردد دخلته على اندكتور، في البدايه دخلته على مين؟ على ريزيستنس. والاشاره تبعتك اللي داخله على الريزيستنس هنا كانت عامله زي كده. كانت عامله زي كده، هي سكوير ويف. اللي هيطلع من هذا هيطلع من عندك ايش؟ برضه سكوير ويف. اما لو انت حطيت اندكتور، خلينا نفترض انك انت تدخل هنا سكوير ويف، هذا التغير ايش؟ هذا التغير ماله؟ تغير لحظي ما بين قيمه صغرى وقيمه عظمى. لما بتخش هنا هذا هيمنعك، هذا هيطلع لك اياها اشاره كيف؟ لاحظ فيش تغير ممنوع، في عندك ايش؟ منحنى. هذا المنحنى معناته التغير اجى خلال فتره زمنيه من قيمه صغرى لقيمه عظمى، وبالتالي السكوير ويف هذا صارت ايش؟ مشوه. واضحه الفكره؟ لذلك الكاباسيتور والاندكتور لا تسمح اطلاقا في عمل ايش؟ الا في عمل حاله اللي هي بتسوي لك ايش؟ The current through the inductor cannot change instantaneously. ومن هذه الفكره استطاع امان الحياه والريلي انه يشتغلوا. ليش؟ لانه هو بيعمل في الفتره مين؟ في الفتره هذه الفتره الزمنيه برصد التغير هذا اللي صار، لانه الاندكتور قاعد ايش؟ هتجي قطعه الكهرباء. الريلي بيعطي اشاره لمين؟ للموتور بيشتغل. مين اللي الشخص اللي قال له اشتغل؟ التيار اول ما بدا ينزل ما نزلش في زمن بيساوي صفر. كان الموتور ما قدرش يشتغل لانه خلال لمح البصر طفى. لا، هذاك التيار ايش بصير؟ بيقطع، بصير صفر من عند الشركه، لكن الاندكتور اللي موجود في داخل الكويل بقول له لا استنى، وين انا قاعد التيار بينزل من عندي، فبروح بعوض من المخزون اللي عنده. الهبوط البطيء هذا مين برصده؟ الريلي بيعطي اشاره لمين؟ للموتور بيشتغل، وبالتالي بتحسن الكهرباء ايش عملت؟ رعشت. هذا الترعيش بسبب مين؟ بسبب انه الكهرباء انخفضت وبدا ايش يشتغل المولد الثاني. الكلام هذا كله بصير في لمح البصر تفوق قدره الانسان، لانه بصير في خلال وحده الملي سكند والمايكرو سكند. فبمجرد ما التيار ينزل شويه على طول هذاك ايش؟ بشبك. هذا بيستخدم في جميع الدوائر اللي بتستخدم فيها السويتشز، معتمدين على الخاصيه الفريده هاي. النوع الثالث الايديال اندكتور does not dissipate energy، وهو ايديال، والايديال هذا مش موجود في الحياه. انه الطاقه كلها بتروح على شكل ايش؟ انك انت تستفيد منها. الطاقه لما تخزنت بتحولها لطاقه كهربائيه. the inductor take power from the circuit store energy. لما الباور تطفي الاندكتور بيروح برجع لك الانرجي اللي اخذها. هذا الايديال. وكل الفصل هذا كله مش هنتعامل غير مع الايديال. لما تيجي تحسب الباور تحسب الكذا كله ايديال. اما في الواقع الحقيقي هنالك فقد practical non-ideal inductor has significant resistive component. يعني عنده بعض المقاومة اللي بتبدد قيمة الطاقة الاكتظاظية. هذا بالنسبة لي كل اللي بدكم تعرفوه بالنسبة لمين؟ للاندكتور. المسائل كيف بتيجي؟ بتيجي كالتالي. المسألة الأولى أو الإكزامبل الأول أعطيتك الكرنت through 0.1 اندكتور بيساوي اي تي بيساوي 10 تي اي اس ماينس 5 تي. وانت بتعرف كيف تتعامل مع الدوال الأسية في التكامل والاشتقاق، وهذا تطبيق مباشر. التيار هنا بتغير بدالة أسية ايش بتساوي؟ 10 تي اي اس ماينس 5 تي، لأنه التي تكررت مرتين. إذا التيار هو عبارة عن دالة في دالتين، دالة تتغير مع الزمن تي، وهنالك دالة ثانية تتغير مع مين؟ مع اي اكسبوننشال اي اس ماينس 5 تي. بغض النظر ايش انا طالب منك؟ طالب منك تحسب الفولتج. اذا انت بتعرف انه الفي بتساوي ال دي اي على دي تي. اذا بتحط القانون تبعك والال اللي هي باللون الاحمر مقدارها ثابت، بضل عندك تحسب دي اي على دي تي اللي هي مين؟ اللي بالاخضر هاي. فبتحط 0.1 في دي اي على دي تي اللي هي 10 تي اي اس ماينس
5 تي. لما انت بتفاضل دالتين ايش بتعمل؟ الاول في مشتقة الثاني او الثاني في مشتقة الاول زائد الاول في مشتقة الثاني، فبتصير عندك العلاقة اي اس ماينس 5 تي زائد تي اس ماينس 5 اي اس ناقص 5 تي، لانه المشتقة تاعت الاي اس ماينس 5 بتتغيرش، والناقص 5 هذه بتصير في تحت. اذا بصير عندك العلاقة تبعتك هاي. بعوض عن باخذ الاي اس ماينس 5 عامل مشترك، فبصير عندك 1 ناقص 5 تي في في. هذه اللي هي بالنسبه لك مقدار الجهد الذي يتولد على الاندكتور. طيب لو انا طلبت منك تحسب الباور او الانرجي ستورد، الانرجي ستورد ايش بتساوي؟ بتساوي تو كتبناها، بتساوي نص ال في اي تربيع. فكل ما هنالك انك انت بتعوض عن الاي ب 10 تي اي اس ماينس 5 تي، فبصير 100 تي تربيع اي اس ماينس الناقص 5 في الاثنين صارت ناقص 10، وهذه هي كل المطلوب منك. الان متى السؤال بيجي بقول لك احسب قيمة الباور او قيمة الباور بعد فترة من الزمن مقدارها 10 ثواني، او احسب قيمة الجهد، هذا التيار احسب قيمة الجهد بعد 20 ثانية. اذا انت ايش لازم تعمل؟ لازم تعمل هذا كله بعدين تعوض عن تي بايش؟ ب 10 ثواني. اي طريقة ثانية غير هيك مش حتظبط معك. اوكي. اذا هذه هي قيمة الشغل. المسألة الثانية هي نوعها كالتالي. Find the current. بعطي لك انا الجهد. اول ايش اعطيتك؟ اعطيتك التيار وطلبت منك الجهد. لما كان اكبر من الصفر، عند الزمن اكبر من الصفر، كان ال 30 تي تربيع الجهد. لكن اقل من ذلك، يعني قبل التشغيل وبعد التشغيل، كان عندي الجهد صفر. يعني اول ما بدأت اشغل الاندكتور ما كانش في عليه شيء جهد. قيمة الاندكتور 5 هنري، وطالب منك تحسب الانرجي ستورد ان 5 سكند. اذا انت تعلم ان الانرجي ستورد اي بتساوي نص ال في الاي تربيع. اذا احنا مهمتنا الان نجيب الاي، لانه الباقي سهل. فعشان تجيب الاي فبتكامل الفي دي تي زائد اي تي نوت. الاي تي نوت هذا بتساوي صفر، فبضل عندك نص تكامل الفي اللي هي 30 تي تربيع. تكامل ال 30 تي تربيع هي عباره عن ايش؟ 30 في ال 1 على 5 قد ايش بصير؟ 6. والتي تربيع تكاملها بالنسبه للتي تي تكعيب على 3، فصارت 6 على 3. 6 على 3 في تي تكعيب اللي هي 2 تي تكعيب. بعد مرور 5 ثواني كانت الطاقة المختزنة 2 في 5 قوة 3. 5 قوة 3 معناته بالضبط، فبيطلع معك قيمة نص ال 5 والتي تربيع تبعتك اللي 2 في 5 قوة 3 الكل تربيع. اوعك تنسى التربيع الأخيرة، فبيطلع معك 156 ألف جول، يعني 156 ايش؟ كيلو جول. بالنسبة للمثال هذا عندي كاباسيتور، عندي اندكتور، وعندي ريزيستنس، وعندي دي سي فولتج سورس، ويمر عندي تيار. بقول لي under DC condition find ما يلي: التيار I اللي هو بالاسود هذا، و VC قيمة الجهد على الكاباسيتور، و IL قيمة التيار اللي بمر في الاندكتور، والانرجي stored in the capacitor the inductor. الانرجي stored in the inductor والكاباسيتور معروفين، لانه مجرد ما تعرف الجهد والتيار عندك ال وعندك السي فبتعوض في القانون. لكن قضيتي الأهم هي إيجاد قيمة التيار الذي يمر في الدائرة. طبعا أنت بتعرف إن التيار I هذا بمر زي هيك، بعدين بتفرع إلى أسفل وبتفرع إلى هنا، وبالتالي ممكن تستخدم كل القوانين تبعتك. لكن قبل شغلة انتبه لي لكلمة DC condition.
اذا لما بتتكلم على دي سي كونديشن معناته هذا الكاباسيتور اوبن سيركت وهذا شورت سيركت. اذا صارت الدائره تبعتك في الحقيقه هي عباره عن we replace the capacitor with open circuit and the inductor with ايش؟ شورت سيركت. اذا لا يوجد جهد يوجد تيار، لا يوجد تيار يوجد ايش؟ جهد. اذا هذا الفرع كله لا يوجد فيه ايش؟ تيار. ماذا يوجد لديك؟ يوجد لديك تيار يمر في دائرة على التوالي. تستطيع إيجاد قيمة ايش؟ التيار. إذا أوجدت التيار فالجهد على ال5 أوم هو يساوي الجهد في سي. حد يقول لي ليش؟ لأنه هذول تجمعهم العقدتين هذول، هذه كلها عقدة واحدة، فبالتالي في سي تساوي 5 أوم. هذا على التوازي. فطالما على التوازي إذا هيك أنا صارت طريقة الحل. إذا أول خطوة بدي أحسب قيمة التيار. التيار I يساوي IL ويساوي قيمة البطارية 12 فولت على قيمة المقاومات. إذا 2 أوم 2 أمبير. الفولتج اللي موجود على الدي هو يساوي الفي سي بيساوي 5 أوم. الفي على 5 أوم لأنهم متصلين على التوازي، والفي على 5 أوم هو عبارة عن قيمة المقاومة في التيار. إذا 5 في I بيعطيك 10 فولت. The energy stored in the capacitor اوتوماتيك بتعوض في القانون العام تبعها نص سي في تربيع على 2 او لا خلص صارت داخله نص سي في تربيع، فبيطلع عندك 50 جول. والاندكتور بياخذ طاقه مقدارها ايش؟ 4 اللي هي بتساوي نص ال اي تربيع في ال. وعندك ال10 فولت اللي انت طلعتها وعندك التيار اللي انت طلعته، فهيك بتكون انت حليت ايش السؤال. طبعا هذه المسائل تطبيق مباشر بالتمام والكمال لنفس المسائل اللي احنا حليناها. يعني هاي الدوائر الكهربية في حالة الدي سي، وهدول اعطيتك تيار وتحسب الجهد، واعطيتك الجهد تحسب التيار، واتمرن لي على هذه المسائل. هيك بنكون اخذنا بعض المعلومات البسيطة عن الاندكتور، وبنطبق عمليا على التوصيل على التوالي وعلى التوازي في المحاضرة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.